السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الفيديو فون الملاحظات اللي يمكن تخاط التركيب ديالو. اذا هذا فيديو فون تينقل الصورة والصوت والاشارة ديال الكاش عبر سلكين لا يتعدى كما نرى هنا سلكين ما بين المونيتور والبلاتيندري اللي هي البورتيي. ومن طبيعة الحال من البورتيي تيخرج عندنا لاكاش، ولا تيمكننا نتحكمو في البورت ديال الكراج، وتيمكننا نحلو لي بورت بواحد لي بورت كلي اللي هما تيتسموا سيستم غفيط. اذا على بركة الله، إذا هذا هو الترانسفورماتور ديالو. هذا البلاتيندري، وهذه بطبيعة الحال المونيتور. وهذا إذا غنفك هادشي اللي مهم خصنا نعرفوه، اي الكتريسيان يكون عارفو، هو ان لو ترانسفورماتور اللي تي اليمونتي هاد النوع ديال لي مونيتور خصنا نحافظو على لا ميم طونسيون اللي مكتوبه فيه. بحال هذا عندنا لا طونسيون اللي في الترانسفورماتور هي 17 فولت وهي مهمه. كذلك لا طونسيتي دو كورون ديالو، لا طونسيتي دو كورون اللي هي 1.7 فولت 1.7 امبير، تسمح 1.7 امبير هي لا طونسيتي دو كورون، شده التيار اللي غادي تمر ما بين هاد الاثنين، ما بين البورتيي البلاتيندري وما بين المونيتور. اذا هذا هو لو ترانسفورماتور ديالهم. اذا تنشوفوا حنا هنا في المونيتور ها هما عاطينا نفس لا طونسيون اللي هي 17 فولت ونفس لا طونسيتي دو كورون، لان مهمه هاد لا طونسيتي دو كورون ما خصهاش تكون قل، يكون لو ترانسفورماتور قل من لا طونسيتي دو كورون اللي مكتوبه في الفيش تكنيك ديال الفيديو فون. حتى الفيديو فون الا ما لقيناش مكتوبه في لاليمونطاسيون ديالو يمكننا نشوفوا الفيش تكنيك ديالو من خلال الانترنت ولا من خلال اي وسيله ولا عند روفوندور، باش يمكن لنا نعرفوا لي كاركتيرستيك ديال لو ترانسفورماتور ديالو. اذا تيمكن نديرو اي ترانسفورماتور اللي هو لا طونسيون ديالو 17 فولت، 17 فولت كونتيني ماشي التيرناتيف، ولا طونسيتي دو كورون ديال لا سورتي ديالو اللي هي الاوتبوت ديال لو ترانسفور اللي هي 1.5 امبير. تنحافظوا على البولاريتي. الا قطعنا الخيط بحال دابا هذا نقطعوا الخيط، باش نحافظوا على البولاريتي تيخصنا نديرو اي روبير في البلوس، ولو ان في واحد لو روبير هنايا هاد الخط البلون لان ما تيبانش مزيان تيقد نغلطوا الا كنا خدامين. اذا هنا في لو روبير هنا حنا درنا عقدنا في البلوس، ولا تنقدروا نديرو مونشو ولا نديرو سكوتش دوطخ كولور باش نحافظوا على البولاريتي ما نقلبوش لي فيل، لان هذا من المشاكل اللي تتوقع ويمكن يتضرب المونيتور. وهذا نيت هذا المونيتور كنوقع فيه مشكله صلحناه الان. اذا قلنا لا كومونيكاسيون اللي هي السينيال ديال الفيديو والصوت، الصوت اللي غادي يجي والصوت اللي غادي يمشي للمونيتور، والاشاره ديال السينيال ديال البورتي ديال لاكاش الكتريك باش غيمكن لنا نحلو الباب ولا نحلو لاكاش ديال الكراج، نحلو الكراج موتوريزي. كلشي هادو تيتجمعوا تيجيو في هاد دو فيل. اذا هذا تيبسط لنا المهمه ان ما عندناش فيه كتات الخيوط. اذا عنده ان بروتوكول دو كومونيكاسيون على حساب هاد لي دو فيل. احسن حاجه ان لي فيل اللي غادي يكون لا ليزون اللي غتكون ما بين المونيتور وليكرون يكون كونديكتور توكسادي. لي كابل انفورماتيك ولا سميتو ما نعزلوش كابل كونديكتور، ناخدو لي دو فيل مجموعين مع بعضياتهم بحال هكا
باش نحاولوا نقصوا من التشويش على الكونديكتور ولا داك الانترفيرونس اللي تيجي من لي كابل اخرين ديال لو شان مانيتيك ديال لي كونديكتور اخرين. ما عليناش. ثاني حاجه اننا تنحافظوا على البولاريتي ديال لا سورتي. مثلا هذا النوع كما قلنا تياخذ الي تيتاليمونطا المونيتور تيتاليمونطا ب 17 فولت، ولكن لا طونسيون اللي تتنزل البلاتيندري هي 13 فولت. اذا غنديو لي ميزير ديالنا باش نفهمو اكثر. اذا كما تتشوفوا غنشوفوا قبل ما نديو لي ميزير غنشوفوا هاد المونيتور. اذا هاد المونيتور كما تنشوفوا هنايا فيه لا بلاك دو بورن ديالو فيها 6 ديال لي فيس سي بورن، ولكن تنستعملو حنا منهم في لا ليزون ما بين لابارتمون ما بين المونيتور والبلاتيندري ولا بورت ديال تحت تنستعملو غير دو فيل. اذا غنعرفو هاد لي بورن دياولاش. اذا هاد لي بورن الان و 2 الاولين كاتبين هنا فيهم بلاتيندري، الان و 2 الثانيين ما داين فيهم والو، لكن يقد يكونوا في الفيش تكنيك تستعملوا المجال اخر. عندنا الان و 2 المجموعه الثالثه اللي هما تيكتبوا لك فيهم مونيتور اوكسيليير، معناه يكون عندنا مونيتور بحال هذا اكرون اخر اوكسيليير. اذا حتى هي تنديو لها دو فيل. مثلا عندنا دوطخ ايطاج ولا ابارتمون لان يمكن يكونوا في نفس ليطاج دوز ابارتمون ولا. اذا كما قلنا تنستعملوا لي فيل توكساديو على حساب لي فيش تكنيك ديالهم، حتى في لا سيكسيون ديال الكونديكتور على حساب المسافه ما بين لا ليزون ما بين هذا وهذا المسافه ديالو خصها تكون مضبوطه، وحتى لا سيكسيون ديال الكونديكتور تتزاد قد ما كانت عندنا المسافه شويه طويله باش تبقى عندنا الكاليتي ديال الا بغينا الكاليتي ديال ليماج والكاليتي ديال الصوت وما يكونش عندنا الانترفيرونس في الصوت ولا في ليماج ولا سميتو. تيخص بون كونديكتور اللي لا دونسيتي د كورون ديالو في الكويفر تكون كبيره. اذا كما قلنا ما بين الاخطاء اللي تيوقعوا فيهم الانستالاتور يمكن يوقع ليه كور سيركوي في لي دو فيل. اذا في هذا النوع هذا ما خصوش يوقع له كور سيركوي وما خصناش نقلبوا البولاريتي. غنشوفوا علاش. اذا غنشوفوا لاليمونطاسيون اللي غادي نعطيو هي الاولى. اذا هذا هو لو ترانسفورماتور قالنا بان تيعطيو 17. اذا غنديروا لاباراي ديالنا 17 في لا طونسيون كونتيني لان غادي يعطينا اون طونسيون كونتيني في لا باس طونسيون اللي هي 17 غياخد 220 فولت وغيعطينا 17 فولت. اذا كما تنشوفوا هنا هي 17 فولت، داكشي اللي مكتوب هو اللي كاين. اذا درت الموان مع الموان البليس مع البليس عطاتنا 17 فولت. الا قلبت غيعطيني البولاريتي بانها مقلوبه غيعطيني واحد لو سين موان هنايا. اذا مزيان هاد لو ترونسبور. اذا تيعطي 17 فولت. غنعطيو 17 فولت نحيدو باش نفهمو علاش الا وقع لنا كوك سيركوي اشنو يمكن ليه يوقع وعلاش يوقع. اذا غادي نعطيوه 17 فولت ديالنا. غنشوفو اش من طونسيون خارجه عندنا اللي غادا لا بلاك دوري البلاتيندري. اذا اللي خارجه عندنا البلاتيندري كما غنشوفو هنا 13.24 قول 13 فولت. اذا غنقلبو البولاريتي لان كان عندي لو سينال انني نقلب البولاريتي. اذا ها بليس ها الموان. اذا عندها بولاريتي بليس موان. اذا ما خصناش نقلبو لي بولاريتي ما خصناش نبقاو نديرو كور سيركوي. اذا 13.23 هاد 13.23 منين جات؟ حنا داخلين 17 اليمونطين بها. اذا في لابلاك الكترونيك كاينين دي كومبوزون اللي تيقوموا بالتريتمون ديال لاليمونطاسيون ديال السينيال وديال. اذا داخله 17 من بين لي كومبوزون اللي هما مهمين ولا وقع لنا كور سيركوي تيوقع فيها كور سيركوي هو هاد لو كومبوزون اللي هاد الترانزستور دو بويسونس هذا تلقاوه في الوقت اللي تنبغيو نصلحو. اذا هاد لو ترانزستور هو هذا كما تنشوفوا ها هو. هذا لا ريفيرونس ديالو بي 772.
هذا هو لو ريفيرونس ديالو. ملي تنقلبوا عليه تنقلبوا على الفيش تكنيك ديالو. اذا وقع لنا كور سيركوينا اشنو طرا؟ باقي حنا ما ركبناش البلاتين دغي. اللي ركب اليمونطا هذا مشى بغى يركب البلاتين دغي، تلاقاو ليه الخيوط خلاهم، ولا هو كان عنده كور سيركوي في الخيوط خلاهم. اش غيوقع هاد لو ترانزستور غيوقع فيه كور سيركوي، غيولي مدوز لنا 17 فولت. ما غاديش نبقاو حنا متحكمين فيه باش يمكن يعطينا ديك 13 فولت، لان هاد لو ترانزستور في لو سامبل ديالو في الفيش تكنيك هو هذا. اذا هذا نيجاتيف هنا، بوزيتيف هنا، بوزيتيف هنايا. غنشوفوا لي برونش ديالو. هذا هو الواحد، هذا هو الجوج، هذا هو الثلاثة. الواحد هو لا باز، والجوج هو الكوليكتور. اللي سيدي الالكترونيك غيعرفني اش نقول. لا باز، كوليكتور، اميتور. اذا لوميتور هنا هو هذا، الكوليكتور هنا هو هذا، لا باز هو هذا. اذا هما جينا ها لو سامبل ديالو ديال لو ترانزستور. اذا باش يمكننا نتحكموا في واحد لاليمونطاسيون من هنا، تنتحكموا فيها من خلال هاد لا باز والكوليكتور بواحد لا طونسيون كوم انفان. تنبداو نحلو نسدو كوم انفان، تنتحكموا فيه باش يمكن ليه يخرجنا واحد لا طونسيون اللي بغينا حنا اكزاكت. اذا كما قلنا حنا غادي يعطينا 13 فولت، تيعطينا 13 فولت. اش وقع الوقت اللي وقع كور سيركوي؟ هاد لو ترانزستور وقع فيه ان بلوك ان كور سيركوي entre le collecteur et émetteur. اذا ولا هنا هاد لو بوين تجمعات مع هادي. قبل الا بغينا ناخدو لي ميزير ديالنا ديال لو ترانزستور غنديرو لاباراي. انا تندير شويه التركاب وشويه الالكترونيك معاها باش نفهمو شي حوايج نستافدو ونفيدو نستافدو حتى حنا. اذا كما تنشوفو غنديروها في القياس ديال لو ترانزستور. اذا في لو ترانزستور تيخصنا نعرفو لا باز. اذا قلنا نيجاتيف بوزيتيف بوزيتيف، غنحطو النيجاتيف هنا في لا باز، نحطو البوزيتيف هنا في لو ميتور. غيعطينا قيمه، يعطينا واحد القياس. وإلا حطيناه خليناه في النيجاتيف وحطيناه في البوزيتيف الثاني ديال الكوليكتور غيعطينا قياس اخر. هاد القياس ديال لو ميتور يكون كبر من القياس ديال الكوليكتور بواحد قيمه بسيطه. اذا باش نحاولوا نميزوا ما بين لو ميتور والكوليكتور حتى لما كناش عارفينهم من خلال الشيما ديالهم. ولكن الا عكسنا رجعنا البوزيتيف للبلاصه ديال لا باز وعبرنا لو ميتور هنا ما خصوش يعطينا. الا عطانا اذا هذاك لو ترانزستور ما خدامش. ولا هنا عاوتاني ما خصوش يعطينا، ما خصوش يعطينا ايميزير هنا، وكذلك ما خصوش يعطينا ايميزير. دونك حنا ملي عبرنا هاد لو ترانزستور غنعبرو هاد لو ترانزستور. قلنا لا باز هو هذا، اذا غنحطو فيه هذا كما تتشوفوا. عبرنا القياس ديالنا اش عطانا 627. عاودنا هنا عطانا 627 عطانا نفس القيمه. لاحظوا عطانا نفس القيمه. علاش عطانا نفس القيمه؟ لان ملي غنعرفوا ما بين الكوليكتور لوميتور اش غنلقاو الكوليكتور لوميتور اون كور سيركوي. هادشي عطانا زيرو لان اون كور سيركوي. اذا غندير السونيت باش نفهمو مزيان. اذا ها الكوليكتور مع لوميتور هاهو. اذا اش طال الوقت اللي وقع كور سيركوي هنايا؟ وقع لنا كور سيركوي او نيفو ديال لا باز الكوليكتور، ولا لا باز الكوليكتور نفس الخط. اذا ولا مدوزنا ديك 17 اللي جات خرجت اذا ما بقاتش عندنا 13. اذا الا وقعنا حنا في كور سيركوي وشكينا تيخصنا نعرفو نكونوا واخدين القياس ديالنا قبل ما نخدمو. كما تنشوفوا هنا ناخدو القياس ديالنا ها هو 13. اذا نطلبوا حتى المونيتور
يعني كما تتشوفوا حنا طلبنا المونيتور، بقات هذيك 13. اذا قلنا 17. ملي كانت 17 فولت عندنا هنا كملنا حنا البلاتين، واخا حافظنا على البولاريتي ديالو، اش وقع لينا؟ تحرقوا مجموعه ديال لي ترانزستور هنايا، وواحد المجموعه ديال لي ترانزستور بقات او نيفو دي شوفمون. اذا حنا حاولنا غيرنا هذوك لي ترانزستور اللي تضربوا هنايا، وبدلنا هاد لو ترانزستور هو الاول باش عرفنا بنفس القيمه بنفس الريفيرونس او بليكيفالون ديالو. اذا غنقوموا بعمليه اذا غنحيدو هذا. خصنا كما قلنا نحافظوا على البولاريتي في الاماكن ديالها. بسم الله. اذا غنعطيو لاليمونطاسيون. اذا ها هو السونيت، يمكننا نجاوب السونيت. الو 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 الو. اذا كما شفنا يمكننا نقطعو عليه، ويمكن نحلو الباب، يمكن بزاف ديال الحوايج. اذا هادشي اللي كاين. نتمنى انني نكون فدتكم واستفدت معكم. ما تنسوناش من الدعم ديالكم ولايك والاشتراك باش يمكن يوصلكم الجديد ان شاء الله. شكرا لكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله.